السلام عليكم ومرحبا بكم معايا. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وتكونوا في اتم الصحه والعافيه ان شاء الله. فيديو جديد وروتين جديد ان شاء الله يعجبكم. اليوم درت لكم جوله في محل بروموفيسيل للاواني المنزليه وثاني كروتين كالعاده والعوايد. نجوزو دوكا ديك اول شيء للجوله. هذا الحانوت بزاف شباب وبزاف فيه اسعار في المتناول. كما انا راهي هاد الجهه تاع لي سيرفيس اطابل وتانيك هادو هنايا تاع لاتاي. هاد المحل تاع بروموفيزيل بزاف معروف وعنده صفحة تانيك في الفيسبوك اللي يحب يدخل يتعرف على المحل. انا تقريبا معني كامل نشريهم من عنده. املك تانيك لي سيرفيس اللي عنده. وهاد الجهة تانيك هنا هادو تاع الزيت هادو يديروا ب50,000. هادو الكبار ولا هادو الصغار؟ هادو لي بزاف عجبوني. وتانيك تاني هادو تاع الحليب يديروا 100,000 تاع تاع الحليب. هادي هكا 50 وهادي نورمالمون 49,000 ولا غسمحولي غنسيت في حقا. في التصوير ماشي انا اللي كنت نصور، بنت اختي هي اللي كانت تصور. هذا الفيديو كنت درته في الفاكونس وكنت حابة شغل ندير الجولة وندير المشتريات مي ما لحقتش صراحة. المرة الجاية ان شاء الله ندير لكم مشتريات في فيديو وحده. راني نوريكم كامل واش عنده بزاف حاجات شابين. تسمحوا لي برك هنايا التصوير كان كاين الغاشي بزاف، راهي صورت بالطول. هنا تاني كاين الكيسان. كل حاجة يعني جديدة تخرج للسوق تكون متوفرة عنده وتكون تهنيك السعر تاعها يكون في متناول الجميع. مانيش نعطيكم في الاسعار لاخاطش ما نقدرش نشفع على كل حاجه. الله يبارك الحانوت ديالو بزاف كبير وفيه بزاف عفايس، على هذيك من نشفاش. الحاجه اللي تحبوا يعني كما قلت لكم تعرفوا السعر تاعها دخلوا الصفحه تاع الفيسبوك لتما تلقاو كل حاجه كل حاجه وبالاسعار. تاني شوفوا هادو العلب هادو اللي راهم دايرين حاله. وهادو تانيك هنا هادو تاع المكسرات ولا تاع القهوة والسكر يديروا 600,000 عنده، والاخرين يديروا 490. هنا تانيك لي سيرفيس تاع قهوة حليب. وكاين بزاف عفايس كيما من جهة طناجر ما تانيك ما لحقناش صورناهم. ودوك هذيك بسم الله على بركة الله نجوزو للروتين تاعنا. انا اول شي كنت شربت قهوه تاع الصباح ومن بعد جيت اول شي حطيت الفطور فوق النار. كنت درت شرب عدس هكذا باش نلحق، خاطر على بالكم كيكون عندنا شغل بزاف ماذا بينا الفطور هو الاول اللي نديروه. وجيت لهنا غسلت الطابي تاع الكولوار. انا نحب كيكونوا هكذا رغاوي وتزرزيق
نحب نموت على هاد العفايس، نحسهم يديروا لي الطاقه الايجابيه. سورتو هكذا كي نبدا مع الصباح مع الغسيل، اذا تعطلت ولا صدقوني راح شغل نقول كيما نقولوا حنا يبرد فينا الدم. مي مع الصباح هكذا كي نبداو مع الغسيل ومع حي يكون شغلنا يكون نهارنا دائما يعني يكون منجز كيما نقولوا. من داك سمحوا لي تروح لي الهضره حتى ما نلقاش كامل واش نقول. شللته وقطرته ونشرته. كاين الدوش تاعي كاين بزاف امور مازالو خاصين فيه. بالعقل كل حاجه، كل مره نشري حاجه كي نركبها انا راح نشارك معكم واش درت، التغييرات اللي درتهم في الدوش ديالي ان شاء الله. انا نشوفوا الاجواء كيف راهي، كل خطره تكون نهار تاع شميسه، نهار تكون نهار تاع مغيم، كل خطره هذا هو. ومن بعد جيت لهنا باش نوري لكم تانيك كيما وريت لكم المره اللي فاتت التغييرات اللي درتهم في شنبرتي. حطيت هاد الدرا يحسر عندي شحال من اللي شريته. عنده 6 سنين من اللي شريته، بصح هكذاك ومازال جديد. لاخاطش ماشي كل مره نفرشو باش للامانه باش ما نكذبش عليكم نفرشو من داك. هو جاك شغل تاع الشتا يسمى ما كاش كيفاه تاع تفرشي شتا وصيف على هذيك مازال لي جديد. ومن بعد مسحت الشومبرا. انا نحب البونك يكون مقابل للطاقه. دوك تشوفوا في الاخر كيفاش يخرج. كي كانت بنتي صغيره انا ديجا كان هكذايا كي كان هكذا مع الاول. ومن بعد كي جات بنتي شغل بنتي كانت من جهه الباب، وكو تعرفوا الدراري دائما داخلين وخارجين. عاود بدلت شومبرتي رجعتها من جهه اللي من هيك. ودوكا كي بنتي كبرت شويه عاود رجعت الشومبره كيما كانت. انا نحبها هكذا من هاد الجهه. وفرشت هادو الطابيه تانيك شريتهم كيف هادو شريتهم في الفاسي تاع وليدي دوكا يقرا سنه اولى. كي هاد الدرا كي هاد الطابيات شوفوا راكم تشوفوا تقول شريتهم البارح. انا هاد الامور من داك نحب هكا نحافظ عليهم. عندي طابيه تاع كل يوم وطابيه تاع مناسبات. من داك لا غالب الانسان يكون ما عندوش في يده لازم هكا يخبي امور باش كي هكذا تجي كاش مناسبة ولا في العيد يحط حاجة جديدة. وهذا لي ستور تاني كنت شريته عندي واحد 4 سنين هكاك ملي شريته 700 ألف. مي دوكا سامت واحد خوه لقيته 1,200,000 في الغاز. شوفوا يعني الحاجة كيفاش راهي تزيد. شريتو بزاف مترة تاعو كبيرة. شوفوا فشد لي كان الطاقة وجاني اسورتي مع الدرا وتانيك مع طابيات. نحب هكذا حاجة كي نشريها حتى نكملها كامل الاخرين تاعها باش نولي نفرشها. شوفوا هنا تاني كان صورت لكم من البعيد. هكذا نحب انا دائما البنك يكون مقابل الطاقه باش يجي لي ستور يكون مع الدراء يجوا موالمين يجوا بزاف شابين. انا كنت رحيت العدس وفطرنا اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. تاني كنت درت فطير. نحب كي ندير شوربه عدس دائما نرافقها بالفطير. والقهوه تاع العشيه كنت درت بسبوسه. هذا البسبوسه تاع وليد. هنا عندي 2 حبات بيض مع قرصه ملح وفانيليا. انا كنت درت مبشور الليمون. الفانيليا نسيت وكنت وين حطيتها. نتوما اذا عندكم ديروا فانيليا. وتاني كان عندي كاس غربع تاع السكر، نص كاس تاع الزيت، وكاس غربع تاع الحليب، وكاس وربع تاع السميد يكون رطب باش تجيكم مليحه. ماذا بكم ديروا السميد رطب. وهنا كنت اول شي خدمت شربات. كنت درت كاس سكر مع 2 كيسان تاع الماء وطرونش تاع القارص. جست لهنايا كسرت 2 حبات تاع البيض تاوعي وزدت معاهم الكاس غربع تاع السكر. خلطتهم مليح وزدت درت معاهم قرصه تاع الملح. الملح دائما ما تنساوهش مع مبشور الليمون. انا قلت لكم كنت درت من داك سبحان الله نحط الحاجه وننسى ونحطها. درت مبشور تاع الليمون وقلت كل مره نزيد المكونات.
هنا كتشوفوا الزيت راني ندير فيها تدريجيا حتى نكمل نص تاع الكاس ديالي. ودوكا هاتيك جيت باش ندير كاس غير ربع تاع الحليب. انا نحب هكذا هادو لي كاطو ساك يتوجدوا يعني في وقفات تمتم تكوني خاصتك حاجه للقهوه تاع العشيه ولا. انا تقريبا ندير بزاف القهوه تاع العشيه ويقعدوا لي القهوه تاع الصباح. هنا كملت كامل المكونات تاعي خلطتهم. هنا عندي مول هذا تاع اللي جاي كاري، درت له الزيت والفارينه. وانا كيما شفتوا راني زدت كاس وربع تاع سميد رطب ومع باكي تاع الخميره نواره. زدت كملت خلطتهم وحطيتهم في المول. كانت عندي ديك السنيوه تاع اللي نديرو فيها الكرانطيطه، هذيك اللي كنت نخدم فيها البسبوسه. تخسرت لي، قلت حتى نزيد نشري وحده اللي نحب ندير فيها. نحب تكون البسبوسه تجي كاريه سوا هكذا. المول من داك تلقايه هابط في الجوانب. كنت تانيك حطيت الماء باش نغسلهم. جيت لهنا البلون دو طرافاي تاني كان كيما كنت نخدم ولا في حاله تاني درت له رغيوه. عندي بزاف هكذا ما درت لكم شروطينات تحفيزيه. قلت لكم كنت فنيانه بزاف. ان شاء الله نعاود نولي كيما كنت من قبل. هو شتا سبحان الله النهار قصير بزاف على هذيك شغل ما يكفينيش الوقت من داك نصور هكذا معكم من المونتاج نعجز عليه. هذا هو المشكله راني فيه، نعجز في المونتاج. تاني كنت زدت غسلت الماعن. راني دائما نقول لكم راني كل مره نغسل بالعقل حتى نكمل. اسما يلحق علينا ان شاء الله شهر رمضان نكون كملت كلش. هنا البسبوسه ديالي كانت واجده. شوفوا الله يبارك جات هايله. حطيتها مع قهوه حليب. وهنا رتبت معني. كان هذا هو الفيديو تاعي. نتلاقاو في فيديو اخر ومع السلامه.